السلام عليكم، مرحبا بكم، عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، الصحة والهنا والبركة والطيب ان شاء الله يا ربي، خاصة الصحة ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا وعقب العام الجاي. مبروك عليكم مرة اخرى. قبل ما تبدو الفيديو ان شاء الله ديروا لنا هذاك ال like. انا طريق هنا في ال quatrième périph، راه شوية الريح، خرجنا شوية ندورو مع الريح وكاع ما تحركنا ما والو، مع التعب تاع الخدمة من خدمت في الباك. يا لطيف، accident. شتو كاع راهي حابسه هنا، كاين les pompiers وكاع. قلت لكم التعب ولا عليا من خدمت في ال bac، semaine complète تاع الباك من الصباح من 7:20 هكاك نكونوا في مركز اجراء الامتحانات حتى 7 تاع الحشيه. عليها ما خرجنا ما درنا ما حتى حاجة. المهم قولوا لنا نتوما كيفاش فوتوا العيد، كيفاش راهم العائلة تاعكم، ولا كاع اللي فوتوا الباك ربي ينجحهم وال BEM ان شاء الله. هذه الدورة اللي تدير الباركي. نتوما ال quatrième périph راكم تعرفوه معانا، كاين اللي ما كانش كاع يعرفه، هي اختصار لكاع les embouteillages. هذه الطريق مسرحه تقريبا زعما شغل كاع النهار، كاع الا تحبس واحد 5 10 minutes تعاود تسرح. نفوتو برا على كاع الاحياء اللي يكون فيهم هكا الاكتظاظ. كاين طريق هذه الوسطانيه اللي تدي الجي تلمسان وكاع، وهذه اللي تدي المسرقين والسينيا وتموشنت وتلمسان، وهذه اللي تهوت الدخلة تاع الباهيه. AZ Grand Oran حل فيه magasin جديد سموه جيمو، حل je pense نظن كي كنا نفوتو في كي كانت الناس تفوت في الامتحانات تاع البكالوريا، داروا الافتتاح هنايا في ال AZ، ملابس النساء رجال اطفال هنايا في الباركي. هاي جمع الشباب هذا ما شاء الله، الله يبارك. بالنسبة للناس اللي ما يعرفوش، هذه هي الدخلة تاع الباهيه وهران. كاين اللي يقول لي بلي شوفي لي من الباهيه للمدينة جديدة، الباهيه لل centre-ville، هذا هو le rond-point الاول تاع الباهيه. كاين اللي ما يعرفهش، الناس اللي تعرفه مانيش قاصدتهم، قاصده الناس اللي ما تعرفش كاع المدينة. هذا هو le rond-point تاع الباهيه، من نطلعكم ل cité جمال وما شابه. وهذه هي الزرع بتيلاك، منا الزيتون، منا كنا نفوتوا شهادة البكالوريا، كنا نأطروا في شهادة البكالوريا. هذه هي la première station تاع الدخلة تاع وهران اللي فيها lavage automatique تاع السيارات. غادي ندخلوا نعمروا المازوت، نعاود نولي معاكم. وهنا وين يبيعوا الاثاث المستعمل، هذا جديد بصح هادو اللي منا الاثاث المستعمل، ها مالك حاطينهم من هي، هادو كاع حوانيت تاع l'occasion، ال meubles تاع l'occasion، les décors تاع الحديد ولا ديكورات تاع الحديد. وا هاي لا خرجنا من station d'essence، هذه l'agence تاع النقل البري تاع les bus برك، غير les bus ماشي طاكسيات تاع ما بين الولايات. هاي هنايا جاية غير هنايا. كي فتنا تحت هذاك ال pont خرجنا هنايا في الطريق تاع اللي تخرج في l'ENSEM. هذا رودينا اوتيل، فيه سبا، فيه ما شاء الله، يديروا les conférences هنايا اللي كيجوا les équipes تاع الخارج تاع البالون ولا تاع الالعاب المتوسطيه، كانوا يجيبوا بعض منهم، كانوا يجيبوهم هنايا في رودينا. في حمام شباب الداخل. À droite Saint-Hubert, à gauche les Palmiers، ولا lycée تاع les Palmiers منا. هذا حانوت انين بوتيك كاين هنايا، وكاين واحد في العاقي تاع القش تاع نساء ما شاء الله، حاجة شابه top، روعه بزاف. حنا درنا Saint-Hubert. محمد شوف الحيط هذاك، شوف toujours في Saint-Hubert. كي خرجنا من Saint-Hubert عاود طلعنا هنايا على الطريق الكبيرة، كاين اوتيل شباب الناس اللي تبغي تجي وتفوت اوقات مليحة عند الطرام. هنا يديكم الطرام عند الباب تاع l'hôtel، يديكم ما تبغوا centre-ville ولا تعاودوا تطلعوا حتى ال terminus تاع الصباح. سمو hôtel Nobilium، جاي directement عند شرفاوي. دوك غير فوت ال feu rouge ونقدمو نوريكم. Toujours انا حاصلين عند ال feu rouge hôtel Nobilium، ها ولا الطرام. هي كاع قدام شرفاوي. السطاد تاع الحمري. وهنا طريق السيراميك مديوني، بصح كاع راهم بالعين مع العيد وكاع. خطون يوم الخميس، بصح كاع راهم بالعين. وهنا السوق المغطى تاع، شوف السوق، شوف السوق، شوف. من صباح تفريني. لا ما نديش matricule، بصح غير الناس اللي عجبها الجديد وشوفوا مهما نشوفوا les accidents، غير صباح accident كحلة في ال centre-ville راهي متشحطه هي مع هذا الجولف. درت لك هكا خافت لا كي تصوري فيها. موتري هذيك 80 80. واه لا حول ولا قوة إلا بالله. هنايا المدينة الجديدة وين يبيعوا لاكوست بلا occasion. هنايا الطريق تلفتها لي خلعتني. المتحف تاع مدينة جديدة. هنايا الحوانت وين يبيعوا ال Play وال Xbox وكاع، وهذه الطريق وين يبيعوا قلت لكم لاكوست ولا Reny وكاع يكونوا مستعملين ويبيعوا فيهم à bon prix. الصابويات شارع العربي بن مهيدي العتيق. La rue d'Arzew. ما بغا يدخل وما بغا يخرج. حتى اليوم باش حلو شوية الحوانيت والناس راهي تخرج وكاع مع العيد وكاع، ما كاش اللي كداوى كاع ساقره. Café Clichy بالله. شوف بعد غير جماعة les clients فوق شوية. ولا راه غيشري. سينما المرجاج وهذا. هادي Place Victoire، la Place Victoire اللي كانوا يسقسوني عليها، هادي Place Victoire. هادي منا طلعت تاع ميروشو، تخرج في ميروشو، ومنا نهودو ال marché Michelet. كاين هنايا كاع les magasins تاع la marque Nike، Tommy، Reebok، شكون تانيك يا ربي، Lacoste، surtout Lacoste، Lacoste معروفة هنايا بزاف. هذا تاع Michelet راهي بزاف، ولا تودي direct في لندن. Société Générale هنايا عند المخزن، عند Le Rouet، الحانوت تاع Le Rouet معروف تاع الافرشه والالبسه تاع نساء ورجال. هادي Place Victoire. في ميرامار l'Institut français هنايا اللي بغى يقرا يدير les cours تاع الدعم تاع اللغات، وثاني تاع باش يفوتوا ال CCF وال DALF وال DELF باش يخرجوا l'étranger. هنا باش يديروا ال B1 وال B2 ولا ال A1 ولا ال A2 في هذا l'Institut français تاع ميرامار. تقدو تجو تماركو نيشان directement ولا تسجلوا عند السيبر، ولا اللي يعرف وحده يسجل وحده. وهذا l'hôtel اللي هضروا عليه بزاف بزاف، هذا اللي جاي في ميراما، وريته لكم خاطر اللي فاتت من تحت، دوك نفوتوا عليه. هذا راه يعني بزاف شباب ونقي ولا العائلات ولا كلشي qualité، بزاف شباب. وفي restaurant روعه لداخل سموه 2H 2H. هاو اللي تكون معاود ربما دورة لهذا الهوتيل ربما. Restaurant سموه Four Seasons، Four Seasons. اللي يكونوا جايين هنايا ويبغوا يقنشوا رواحهم، يفوتوا وقت شباب ويكونوا في الامان وكاع في ال centre-ville. ها هو restaurant brunch و l'hôtel فوقا، كاع في الفوقا، كاع الفوقا كاين piscine. جاي في مرامة. ها ولا على la droite تاعه بوبايه، وها ولا lycée لطفي. سيدي محمد. ديك الصبعه هذيك واه عند les tours Mobilar. هذا الطريق شحال نبغيها، نموت عليها. ضربتنيش. برد الحال parce que هنايا طلع على البحر. حنا دخلنا للعقيد، رانا عند centre de convention Méridien محمد بن حمد. محمد بن حمد. قعدت زاهية وقعدت لا طاهم limite. واه بس زعما ماشي كاع هذيك اللي قالوا قطعتوا الارزاق ومن يسمع بك كاع. Le Palais d'Or هنا يبيعوا بالتقسيط، اللي يبغي يشري بالتقسيط صوالح تاع الكهرومنزلي وكاع. وهنا madame Prestige اللي سقساوني عليها وين جاية، جاية هنايا عند ال rond-point تاع Palais d'Or. هي ولا لا العروسة قش تاع العرايس والبدعيات، les caftans والجلاليب كلشي تبيعه madame Prestige ولا لا العروسة، زوج حوانيت. وهنا الدورة تاع la frange maritime، هنا بزاف les résidences كاينين ومازالوا وحدين في طور الانجاز راهم يكملوا فيها. هذه la frange maritime. فيها des pizzerias، فيها pâtisserie. Justement جيت على ال pâtisserie هذه نشري شوية كراوتي، pâtisserie كراوتي. هذاك دون بايلا كاين واحد عندنا في الياسمين وهاد الزاوج. كما قلت لكم مازالوا كاينين les résidences، الله عاد يطلعوا من ال boulevard des Lions. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلوا في صحتكم. وما تنسوناش بال like والتعاليق تاعكم الزوينة. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.